السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم جايب لكم لعبة تضحك. هاي اللعبة شباب فكرتها شنو؟ انه انت تنحط بمواقف ولازم تختار اشياء تطلعك من هاي المواقف، بس شنو؟ لازم ما تفشل. تعالوا خلينا نشوف اللعبة. okay، عندنا هسه بنك، وهذا يريد يفوت للبنك مثل ما قاعد تشوفون. okay، اعطانا عدة خيارات انه احنا شلون نفوت لهذا البنك، نستخدم الكرك، لو نستخدم TNT، لو نستخدم هذا شنو هذا ال teleporter، شنو ما اعرف شنو هذا ال teleporter، لو نستخدم شنو هذا ليزر، او نستخدم هاي الطوبة الحجارة نكسر بها الحائط، لو نستخدم شنو هذا فلوس، شليف مال فلوس نطبب داخله حتى يطببونه للبنك. انا شباب اشوف نستخدم الكرك حتى لي يسمعونا شباب، لانه هذا ال TNT يطلع صوت. نستخدم الكرك. okay، هلا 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 هلا، احفر احفر. شنو هذا؟ غاز غاز. نفط، فشلنا، نفط جوا القاع طلع وصارت ظلمه فشغل الجداحه عطب. okay زين، شنو رايك نستخدم هاي الطوبه نكسر بيها الحائط؟ okay، كان جاب سيارة. اخ الشرطي، الشرطي شنو صار؟ رجعني. رجعني. زين اوقف، نستخدم هذا الشريف اللي نطب بيه بحيث يطببونه للبنك. تعالوا خلينا نشوف. okay راح يسوي نفسه كيس مال فلوس. لك ما شافوني. شافوني. Eh? How did we lose one? I think we should throw it in the back, just to be safe. You ever wonder why there's a bank out here? Well, صدق it's ليش؟ supposed to be like more of a vault, you know? Oh, that makes sense. صدق ليش اكو بنك هنا؟ بنص الصحراء. okay دخلنا. yes دخلنا. ايه بنص الفلوس. اخ ليزر، فضحنا فضحنا، ودونا للسجن. يقول لي okay هسه لازم ننهزم. Or you. You're free to go. What? ينصب علي. Not really. But you've got a package. Okay. شنو هاي؟ كيكة؟ What? اوه ما شنو فيها؟ okay شباب هسه مهمتنا ننهزم من السجن لان انكشفنا. عندي هذا المبرد نقدر نقص بيه باب السجن. عندي شنو هذا؟ شنو هذا؟ NRG drink، ما اعرف هذا مشروب مسحوق ما اعرف شنو. عندنا هذا ال teleport هم طلع لي قبل شوية ما اخذته. عندي شنو هاي؟ قاذفه. What؟ وعندي تليفون. عندي هذا الحفار نحفر القاع ونطلع. ما نريد نحفر القاع خاف هم يطلع لنا نفط. خلينا نستخدم هذا المبرد نبرد بيه باب السجن. Okay. يقول لي اختار شو تريد تبرد، الباب لو الشباك؟ اذا نحفر الباب الحراس واقفين، فخلنا نحفر الشباك نبرد هذا الشباك. Okay let's go. Okay. ما ادري عبالي جو شباب على الزنازين ايش قد. زين خلينا نبرد الباب مال السجن، خلينا نشوف شو يصير، خلينا نشوف شو يصير. Okay. طلع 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 yes. اخ لازم نركض بسرعة. Okay. Oh yes yes ضربة. Oh yes yes. اطفر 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 اطفر. Hey, he's escaping. وين اختفي؟ اوه بعدين طب. Okay يقول لي شو تريد؟ تسحب الكرسي وتصعد؟ لو تاخذ هاي. اوه رمانه. لا لا اخذ الكرسي، الكرسي. كرسي صعد فوقي. ايه. Okay يقول لي تريد تروح يمنى لو يسرى؟ يمنى يمنى. Okay طلعنا. Okay هسه هنا يقول لي اختار، تريد تقمز بالباراشوت لو تريد تتسلق بهاي بالحائط. تنزل بهاي مال التواليت لو تطفر بصاروخ. خلينا ناخذ الباراشوت هسه حلو. فتحه. طلعت جنطه مال عده، مدري مال مدرسه. خلينا ناخذ هذا ال jet pack، هذا اللي يطيرنا، خلينا نشوفه. okay. ما في. Oh look, you're back. okay، ما لنا اعتقد غير هذا، نجرب هاي ننزل بيها مال التواليت، خلينا نشوفها. okay حلو، هاي تلزق. كفو كفو كفو، let's go. ايه وصل، فلتنا. تمام، عندنا شنو هاي المهمة الثانية؟ As the mayor, I hereby declare the Tunisian archaeological exhibit okay open. حلو. Yes, thank you. Yes. اعتقد راح نخبط هاي الجوهرة، هذا حرامي. okay. يقول لي هسه شنو لازم تفوت لهذا المتحف وتخمط الجوهرة، بس عندك طريقتين تدخل بيها، يا اما تختار هاي تشتت هذولا، يا اما تمشي على كيف. خلينا نمشي على كيف. okay دنيا ليل. okay يقول لي اختار شلون راح تفوت لهذا المتحف. نقدر نستخدم هذا نقمز بيه، نقدر شنو هذا ما اعرف، اعتقد هذا مال جاذبية، يجذب، ها يجذب. وعندي teleport، يا اخي اتمنى اجرب هذا ال teleport شو يسوي، خلينا نجربه. شو يسوي هذا؟ what، هذا يوديني لغير مكان. okay ايه وداني. اوه هذا حلو، هذا ال teleport حلو طلع صحيح. okay عندي 4 شغلات نقتل بيها الحارس، نشمر له عملة نخليه يلتهي بيها، لو نضربه بالمسدس، لو نصمطه بوكس، لو نبلع حبايه تخلينا نختفي. نبلع حبايه تخلينا نختفي، خلينا نشوف. okay اختفى. انا وين؟ شنو؟ يقول لي هاي ايش سويت؟ المخرج مال اللعبه يقول لي هاي ايش سويت؟ انا ما قاعد اقدر اشوفك، شلون راح تكمل اللعبه؟ okay خل، ما اريد استخدم وياه العنف صراحه، اعطى بالاخير، انا ما نجحت هاي استخدم وياه العنف. خلينا نذب له عمله. Hey, look, a penny. okay وصلنا هسه يم الجوهره، يقول لي تريد تستخدم هذا الشنقال وتنزل عليها، لو تقمز عليها، لو تستخدم هذا السلاح. انا خايف اتشيت عليها واوقع تنكسر رجلي، خلينا نستخدم الحبل. okay لك وين؟ وين رقبتك؟ okay yes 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 yes. okay يقول لي بيش تريد تكسرها؟ بالشاكوش لو بهذا الكوسره؟ يا اخي انا متاكد هسه اضربها بالشاكوش يلتمون علي العالم، بس خلينا نجرب. what حلو. okay يا اخي هذا شايفه، هذا شايفه، هذا مو يطلع بسبونج بوب. جهزونا يا اطفال، aye aye captain. okay هسه لازم نطفر من ذول الحراس، نذب لهم جبن. جبن ليش؟ لو نستخدم هاي الخشبه، لو نستخدم هذا المدفع، خلينا نستخدم المدفع. okay what؟ اوه خلينا نذب لهم جبن، نشوف شنو هذا الجبن. هاني اكله. شو يصير؟ صار فاره؟ قال لي واه واه seriously؟ يعني انت جاد؟ انت تحكي صدق؟ شنو الجبن؟ ما لنا غير هاي الخشبه. okay. And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah. okay نزم نزم. okay يقول لي هذا شلون تتخلص من الحارس؟ تاخذ سلاحه وتضربه، لو تطق راسه، لو تستخدم هاي الجوهره، لو تقمز وتنهزم. خلينا نقمز وننهزم، انا ما اريد استخدم العنف. صادوني. زين نستخدم الجوهره نشوف ايش تسوي. ذبح عليه. oh yeah حلو. yes خمطنا الجوهره يا عيال. هو صار غني. okay عندك المرحلة الثالثة، خلينا نشوف شنو هي. بالطياره، حلو. Well, look who finally decided to wake up. Okay. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. Okay، هسه لازم ندخل للمركبه. شو يقول لي شباب؟ يقول لي اكو مجموعة مجرمين، اريدك توقع الطيارة مالتهم او تلزمهم. هم هذول شرطه، قالوا لي اذا تساعدنا نقبض على ذولا ونوقع الطيارة مالتهم راح نسقط عليك كل التهم، لان انت خامط الجوهرة وطاب للسجن وهربان، فاذا تساعدنا كل التهم تسقط عنك. فهسه يقول لي شلون تريد ندخلك لهاي المركبة او الطيارة مالتهم. اوه، هاي الايد تذكرني بلعبه هاجي واجي. خل نستخدم هذا المسدس ونشوف شو يسوي. Okay، هسه لازم ندخل داخل الطياره. ايش نستخدم؟ نستخدم وقت، timer، نوقف الوقت، لو قنبله. شنو هاي؟ joy buzzer. شو يسوي هذا؟ لو شنو؟ expanding foam، foam نستخدم. خلينا نستخدم نوقف الوقت، خلينا نشوف شو يسوي. Okay، وقف الوقت. Yes، سرع الوقت، سرع، مو وقف الوقت، سرع الوقت لحد ما طلع واحد. Okay، ايش نستخدم؟ نستخدم الكمبيوتر، لو نطفر من هاي الباب، لو نطب بهذا المدري شنو. خلينا نطب بهذا البوري. ما اعرف ليش. اوه، انشفطت. What؟ هاي الجوهرة الخامطية العصابة. اخ. Okay. ايش نستخدم؟ اوه، نستخدم هذا اللي يقمزنا، اللي يحطنا بهاي الجهة. Okay، هذا ال teleport. استخدمه. ها صار. ولك سويت؟ اوه، وين طبيت؟ What؟ وين طبيت؟ بعالم لا شيء؟ اوه، خرب هذا، خربان الجهاز، باع وين وداني. اوه، نستخدم الرسم، قلم سحري. يقول لي عندك قلم سحري تقدر ترسم بيه جسر. Okay، احنا لازم نعبر هنا. استخدمه. What؟ اخ، اوه. نطير. اخ، هاي الطيارة قاعد تمشي. Okay. بط. Okay، شلون نفوت لهاي الباب؟ عن طريق طابعة او نهكر البصمة. هكر البصمة. Okay، هكر البصمة. افتح الباب. امتلت. ما لنا غير هاي المطبعة، ما ادري شنو، ما اعرف شنو هاي. Okay، طبعا روحنا على ورقة. Yes، شو راح تطلع؟ Okay. Okay، ذول الناس واقفين هنا، بس لازم نخبط هاي الجوهرة. شلون؟ خلينا نستخدم هذا السلاح، سلاح الجاذبية. Okay. أوه. طارت. ما لنا غير هذا الجهاز. Okay، هاي الدرون، طيارة اعتقد. اوه، يصغرها. كاميرا. Hey you, stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm. ذول الشرطة. In the vault? What? He's gone rogue? All right, move to plan B. Call in reinforcements and move in. Okay. جت التعزيزات. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to. Okay. لا صد. Okay، شو لازم نفلت. ايه، الشمسية حلوة، الشمسية، نقمص بالشمسية ونطير. Okay، bye bye. اخ، انثرمت بالمروحة مال الطيارة. Okay، شو نختار؟ نلبس هالقناع؟ هالقناع شو يسوي؟ Armor مال الجيش. لو نصير مثل سوبر ماريو. بس العفات. Okay، وين حطيتها براسك؟ اخ، صغرنا. ايه، خلينا نستخدم هذا القناع نشوف ايش يسوي. اوه، yes. اخ، ايه هذا مدرع. Let's go. Yes. بس راح يخمطه من الشرطه. Wilson, we've got to get out of here. We've got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go, evacuate everyone. I can take care of this. There he is. He's got the ruby. لك بس Now راح forget يطفر about بيها. it. We've got to retreat, or else the Toppat clan will be history. شنو؟ Orders, Captain? Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble. Okay، عفوني، اطفر بالجوهرة. حرامي ما يقدر، حرامي. Okay، المرحلة الرابعة. Hello, Henry. اوه، لزموني. Welcome to the wall. حبسوني، هم حبسوني. أوه، بنية مني. Okay، لازم هم ننزل من السجن. Okay، يقول لي تقدر تسوي روحك ميت او تقدر تصعد فوق. هاي البنية تساعدك المفروض اعتقد، او تقدر تنتظر. خليه يسوي روحه ميت. Is Grigori. Yeah, you know new one, Henry? He's dead. Okay. Yes. Put him with others. Okay. Okay. What شبابي؟ أوه! خلينا نشوف شو نسوي بهاي البنية. تقدر تساعدنا؟ خلي تساعدنا البنية. Okay. بس بس. شو راه تساعديني؟ Okay. كفو كفو. إيه. حلو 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 حلو. Okay، شو يقول لي؟ اعتقد ساعد البنية لو افلت. ليش ما افلت؟ ساعد البنية، خلي اساعد البنية. تعال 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 تعال. ما طول ساعدتني ساعدها. Thanks. تدللي. And I'm تدللي. like, look at how much I care. I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage. That's funny. نصات الضحك. شو نسوي؟ خلنا نخنقهم. Oh yeah, last night I kept كفو. Quick, in here. So, you say all inmate is out of cell. Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy. Okay، يقول لك تقدر تفوت من يمهم وتلبس شفقة مال الشرطة حتى ما يشوفوك، او تسلم عليهم وانت لابس مال الشرطة، او تشمر القبعة مال الشرطة. خلينا نفوت من يمهم واحنا لابسين مال الشرطة احسن. We'll regroup with third floor. We'll help them clear out maximum security. غلس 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 غلس. حلو. Who get the guards? اخ، ذولا بالهم احنا حراس المساجين. Okay، خل نشمر عليهم الشفقة. We'll regroup with Okay. There is convict here. Get down on ground. Yes، نشحت نشحت نشحت. I don't like this. Back to your cell, inmate. دعوفه يا ستة، بوقتها المساجين كلهم مهزومين، هذا شكو مكلب بيها. استخدم وياك. شنو make a face؟ نسوي وجه مضحك. ليش يسوي وجه مضحك بهاي اللحظة؟ شوف شنو هذا مال make a face، نستخدم وجه. What, you think that will upset me? Oh, very much. Thanks, I guess. Now let's get out of here. Okay، هسه منين ننهزم؟ ننهزم عن طريق ال bicycle او الدراجة، او ننهزم ويا المساجين، او نصعد بالسيارة. حيرة. خلينا نطفر ويا المساجين. نصعد بالسيارة وياهم، نصعد وياهم. Let's go. All right, yeah, we're good. Okay. Who's driving? لا يا مطاية، ماكو سايق، ماكو سايق. Okay، ما لنا غير ال bicycle. ذول شنو الغباء ذول مال المساجين؟ انهم سدوا عليهم الباب. اطفر اطفر بهاي الدراجة يمكن. Okay. Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in 50 years. حافتني. And the day you show up, this happens. You are going to regret everything. كفو كفو. Yes، افلت. Okay شباب، الى هنا انتهى الفيديو. اذا تحبون نكمل اللعبه، بعد بيها هواي مراحل، بس اكتبوا لي بالتعليقات. انا بصراحه استمتعت باللعبه. اشوفكم بحلقه جديده و bye bye.